السلام عليكم. الله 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 طلبنا بابا مولانا كريما ليس إنسانا طلبنا بابا مولانا كريما ليس إنسانا وصدقنا بما جاناه والصادق رسول الله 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 ألا مداخل الجنة تبشرنا بما فيها ألا مداخل الجنة تبشرنا بما فيها وفيها ريح والريحة فخفخ فيها غريضا الله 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 ساكرنا ليلة الجمعة وكانت ليلة القدر ساكرنا ليلة الجمعة وكانت ليلة القدر بكأسات وكأسات من المغرب إلى الفجر الله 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 محمد قال يا ربي سؤالي أمة بعدي وسامحهم من الذنب وغفر الذنوب الله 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 السلام عليكم. തുടരുന്നു വേദിയിലെത്തുന്നു അൽ ഹറഫുൽ ഹാ